كمل. ادريس رجع ثم ادريس ادريس قادرين في ثلاثة. راكم حاكمينه في ثلاثة. خليهم واحد برك واحد برك. الجواب فهم. مصطفى عاشور تفرقوا عنا العباو. هيا فاتح هيا فاتح خلونا. هكذاك يا هيا سكر سكر سكر. لو راكم ناقصين بواحد وراكم درتوا فيهم الباطل ياو. سير عليا بورتوا. روح روح روح. تبع تبع. هذا يكون عند الميلود المركب. يا مصطفى مصطفى من عندي مصطفى يا ما تديري هذيك الركه. يا ودي راه واحد وما دالو. ايوا ما تقول لك يا عاشور هذا اللي اقلب اقلب عاشور. صحيت يا mon frère. هوب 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 خطير خطير. لعبتوا له مع المورال ولا يطيشوا بركة. طير تما. خطير. الهدف الاول. هذه والله غير ماركيه والله غير ماركيه. وراهم ناقصين بواحد. ضارب واحد. كان هو سكر عليه سكر صحيح. العب هذيك تاعه هكذاك يا طرفاق يا mon frère. زي راكم ناقصين عددا بصح صحيتو صحيتو صحيتو. روح روح وما يعرف والو. قلت له روح روح يا مصطفى روح. ولا سيبارك ولا اي اي هذه تحت الدبدر الحكم. اطلع عاشور اطلع. حوالي 70,000 متفرج. ايه روح عبد الرزاق روح. هذه بيت normal معاك. كمل. اسمع هو تقدر تزيد تكبرها. طبعا. يا عبد الحفيظ العب العب. في الجزيرة تاعك عليا. العب واسكت. عقب ما هكذاك يا بورتو. أربعك خطير خطير. راكم ناقصين عددا وهرتوا ولا. حولي ما لعب هذا ميلود يرحم صحبته. قول لهم طلعوا ما تخليهمش. يا قدامه قادر وحده. هو القادرية والله جات عنده والله يبقى والله. او يا مبارك هذا برا الميلود هذا اللي وشوفوا الميلود يوسف. صحيح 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 ال arbitre صحيح صحيح ال arbitre.